حياوي، هذا ما ادري شنو سحكته. طاهر، هذا لغم، لا تحرك ابد. شنو؟ لغم؟ ايه لغم، لا تحرك ابد، بس تشيل رجلك ينفجر. زين، والحل شنو؟ الحل انتظرني شوية واجيك. تصير لوتي انت؟ تريد تشرد وتخليه ينفجر علي؟ لا طاهر، والله ما اشرد، هسه اجيك. والله بس تتحرك ارفع رجلي وافجره. طاهر، ايش بيك؟ خل نمشي، ليش نموت اثنيننا؟ حياوي، انت ورطتني وتريد اعوفك؟ والله بس تتحرك ارفع رجلي. زين، انتظرني، خل اصيح واحد اختصاص ويعطله. لا اختصاص ولا ما ادري شنو، خلينا نموت انا وياك احسن. طاهر، اني بعد ما متزوج، ليش تموتني؟ يلا حياوي، استعد، راح ارفع رجلي. لا طاهر، لا، بروح ابوك. آخر رجلي. طاهر، من وراك انبترت رجلي. من وراي لو من وراك؟ طلعت لنا السالفة مالت شمه. اي غير يقولون الكيلو ب50,000. والله لو باقي على اللبلبي احسن الي. طاهر، انت صدق خبيث، توني عرفت. شلون عرفت؟ قلت لك خل امشي وفجره بس عليك الا تخليني انا وياك. حياوي، انت اللي ورطتني وتريد اعوفك؟ طاهر، اجت ببالي شغله راح نصير بيها تجار. يا شغله؟ ايش بيك انت؟ واحنا نقدر نمشي؟ ما لك علاقة، ما تحتاج مشي، واحنا بالبيت نشتغل. والله شنو هي؟ قول. تعال وراي وما لك علاقة. حياوي، بعد شو تريد تنبتر؟ ايدينا؟ امشي وراي ولا تخاف. يلا امشي.